كثير. No. Okay، لكن لاحظوا لاحظوا بعد بدهم شعره هون، ملاحظين من فوق بدهم شعره صغيرة، بس ما رح اعمل اياها من ميلة فوق لانه هيدا كثير بيعلى لما تكون عم تطلع بيحيى. لا عم بمزح معك نوال، انا بحب ضحكتي على فكرة. هلا رح نحكي بس نخلص، بتتذكروا قلت لكم بدنا نحكي عن الضحكة، عن الضحكة وشو اللي بيزينها، وفيها هي تكون موديل. كذا شخص كلكم ضحكتكم حلوة. بس هو اول شيء لفت نظره فيه الضحكة. بس الضحكة نوال اول شيء. Okay. مين اكثر شيء مبسوط بهيدا الحديث؟ انا. غير انت. اكثر شيء مركز معنا، مركزه على الاجوبة، مركزه على الاسئلة.